بصوا الاكله الجميله القمر دي. شوفوا بتلعب ده بالسناكه، شوفوا عامله ازاي قمر توفير كده خالص. ولا يا مريم يا حلوه يلا نعملها مع بعض. شوف ايه حاجتنا ونعمل ايه مع بعض. يا صح يا روما؟ حلوة. صح يا روما؟ يلا. يا حلوه. وسهام القمر جت زلوا على النبي كده. وازيكم عاملين ايه؟ ازيكم ازيكم عاملين ايه؟ النهارده بقى ايه؟ الحاجات دي كلها كنت اعملها ايه؟ كنت الكلام ده كله هسلقه ببعضه كده. العيال عايزه تتعشى. وقلت بدل ما اسلق البطاطس مش هقضي ولا البتنجان دول هشوفهم بابا غنوج وبابا غنوم مش هقضي. اعمل ايه؟ يلا كلهم في صينيه واحده ونعملهم ايه؟ ونسويهم مع بعض طبخ كده مع بعض اللي ممكن بعض كلهم كده. خلطه بيضه بالصلصه والطوميه. انا بحاول تنسوا الطوميه دي وتبقى صينيه بتاعها كده حلوه مع بعضها ونوفر. ويمكن يفوت بكره حبه الغدا. يبقى يلا ضربنا عصفورين ب50 حجر. صح ولا ايه؟ خليكم معايا كده. خليكم معايا. لازم ادور الدنيا كلها على غير صينيه. ماشي؟ لازم ادور الدنيا كلها. يلا كده. سوري بغسل الحاجات دي كلها لان مش مغسوله وارجع تاني في ثانيه واحده. معاك 2 جنيه. غسلت كل حاجه بقى وقطع القمر ده كله مع بعضه معايا كده. حاجه كده في قمه الحلاوه والجمال واللطافه. استنى يا اولاد. وخدهم من ايه؟ هذيك 2 جنيه. وخدهم من ايه؟ ثانيه واحده بس عنده هيصه. هي بنحطها وهي شو. بصوا بقى غسلت كل حاجه ونضفتها اهوت. وهضرب الكلام كله ببعضه. نعم. مين خد السواك اللي كان هنا؟ ايه معايا جوه هنا. ها؟ معايا. ايه انا اللي خدت اللي هو البفان ده؟ لا السواك يا شروق اللي هو بتاع السنان ده. لولا ان اشك على امتي لامرتهم بالسواك. بس مين اللي يعمل كده بقى ان شاء الله؟ ما في ربنا قال كده والله. بس بقى انا هكمل الكلام الحلو ده مع نفسي وارجع تاني. هنخلي صغيره كده عشان ايه؟ انا عايزه اغير عشان يحسوا بتغيير يعني. يعني احنا نجيب حاجه. صوري بس يا احمد هات حاجه بس بصور خلاص ايه الاكل دوت. حاجه ادي لسه. واحده تصبيره دلوقتي عشان بتاعت الرجاله دي. عشان اشوف بس تكون اعمل حاجه وعندك يا شروق. الصراحه كده يا شروق. ليه يا شروق؟ معلش يا حبيبتي اوعي تضايقي. عمر ما اتضايق. مسكره قوي. هذه والبصوله بقى بصوا البصوله مع الغالي اللي بتدلع عليه. نعم تيجي معايا؟ التليفون ده شكله هيبوظ على فكره. حاسه كده. انت انا مش هفتح كمان بيشرب على الشكل. نحلى عم عود. الرجاله بتوسط بيها القمر زي كده. شطه بارده ما بنحبهاش حراقه. بصوا هي العيال ممكن يعملوا كشري لما تخلي جايبها لهم فايه خلت حبه شطه. يلا هي حاجه كده وخلاص. ما لفتش كلها ولا حاجه يعني. حاجه وخلاص بسيطه عشان ايه. اوبا التوم يا ولاد. الدوم خضره. لا عادي شوفي. لا تلاز اصلا. لا والله من النص ولا من لا شوف النص ولا جديد. سيبك انت تشربه. انا بس يا انا بدي اشربه يا احمد سوري يا
هتستنى شلون؟ ده بيحكوا هتقول على السمنه غمرها. كسرت الرماد على النار. الفلفل الاسود. كسرت الرماد شاطر. برافو عليك يا ابني. خد يا عمرو هترجع ليه؟ وريك. بص عمرو في طقم الجديد عامل ازاي؟ زمانكم مش قمر. شوف يا عموره يختي عليك يا حلو يا صبي. لازم ادلعه كل يوم كده والله. الواد احمد مش راضي يبان ابدا بطقم الجديد ليه؟ تعالى يا واد يا احمد وري يا واد يا احمد الطقم بتاعك الجديد يا واد يا احمد. كده معلقه سمنه واحده يا شغلانه ولا ايه؟ كفايه. حط شويه ميه بقى واستوي. احنا عايزين بص عايزينه محظوظ تقيل عشان هنغمس بعيش. شويه مخلل والحمد لله. وده العشاء بتاعنا النهارده. واللي فات حاجه تبقى لبكره. طيب هي شكلها اصلا لوحدها تتاكل كده اهو جميله. زي شويه ميه بقى تاني. شويه ميه صغيرين بس كده عشان ايه؟ قلل البطاطس برضه. يعني تعرفين انك كده يعني تقعد تاخد وقت تغلي ورخمه. حطينا ملح وتشرب؟ لا. حطينا فلفل اسود وايه؟ شويه كمون وخلاص. مش هنحط لها مرقه دجاج خلاص كفايه. هي كده صبيه وقمر. شويه ملح ومعلقه سمنه. دي ايه؟ وقت التلفزيون شويه يا عمرو لو سمحت بعد اذنك. بس يا حلاوتك بقى لو فيك لحمه تبقى ايه؟ لو فرخه حتى على الاقل. بس ان شاء الله بقى نعملها بالفرخه السنين الجايه. يلا احمد انت بقى شغال. يلا انت. حمودي بقى وقت هو عشان هو بيحب ايد البوتاجاز فانا مش هزعله يعني. بس لما طفي ده بصوا القمر والحلويات بس هو لسه نايم وبعدين النور قطع بس برضه هو منور. طبختي منوره. دول قطعتين. قطع والله طبختي انا منوره بس لسه نايم على فكره شويه برد. وتقريبا الانبوبه بصوا اهي اهي. هي عمرو هي حد فيلا مش مشكله هو برضه هيشتغل برضه. الانبوبه والنور قطعيه فان شاء الله تستوي. ما استوتش ناكلها خلاص. هي تغت على نص سوا يعني اكيد خلاص استوت يعني ايه هانت يعني. هزي يا بنت هزي الانبوبه دي هزي. نرجع بعد ما تستوي وادعوا لنا تستوي. هدي يا عمرو هز شيل انا وانت. بصوا العيال اهي عاملين هز انبوبه شفتوا شيل اهو. يلا عيط شاطري اهو يلا. شاطرين هاي بتزيد شاطرين يلا. نرجع تاني بعد شويه.